सलमान खान से जरूरी मिला सर की मैं खत्म नहीं हूँ मतलब वर्तमान से चलते कि सलमान खान सिंह Assalamualaikum Ustaz. Sajan. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. يلا دوم دماغو چکم ختم قرآن کریم تلاوت کو پدی کے ستمے بشیر علی نام تمہا ما كان يلا هذه صواب جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم وبارك عليه السلام ورسول ولم عليه الصلاه والسلام على خالد صوابون يلا ورسول صحابه الكرام وتابعين وتابعين صوابون ورسول قول عالم الاسلام على حق يلا صوابون ورسول خصوصي يلا سنه الشيخ وشهداء يلا كل شهداء تدي صوابون ورسول درجات يلا بولن يلا لي ختم القران الكريم وخاطر بان کو ادھر تمام الذي خانوا أم شام ويقول ما فرتوا يلا درجات يلا بلند درجات يلا بلند مشكلات يلا لهم مشكلات نقلوا خذانوا يلا تهل لكن ما جريش يلا رغلي فكم سلسلته وإذا قدمون يلا قتل ميدان من يلا قتلي يلا لا بروجرام يلا بالسات يلا ورث شهادة والبروجرام يلا لسبوه يلا تورث يلا لسبوه يلا تورث يلا رحمه كرمه باني بيوك مبي خانان باني يلا قاعد الصلاة يلا خور يلا الميدان نقول يلا كمان قاعد الصلاة باني يلا تخور ورا يهانا باني يلا خير
على نصيبك حافظ مشارنا من الله محفوظ صادق حافظ مشارنا من الله محفوظ صادق يلا من رابش نرى مش من قال لا تمن واخر من قال لا تمن واخر فهل من ذاك المناسك لا اله الا الله